مو مزح حبي، يعني انا الشيء اللي يعني مو انه شغله والله بس والله شايف عم نلعب او نمزح. صار شو قشطه. ليك هداك حطي لك شوية بطاطا، ما في لسه ما حمي. هو الافضل صراحة يعني. شو؟ ميمي بدي تطلعي لي هي من هون مشان نشيل هي نحطها هون. لحظة شوي، هلا في بدنا نشتغل هلا شغله. طلعي لي هي. ايوه حطي لي اياها هنيك. خدي الزيت لهنيك، خدي المساكات. خلص. يلا بعد يمين. stop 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 stop. كل يرجع لورا، جيبي الزيت نور. كل يرجع لورا. ايوه control 1 2 3 اكشن. هلا تمام. نور حركي اللبنات هنيك. كمشت الكوسايه بالغلط، انه خايف عليكم من الزيت. ايوه شوفي شوفي ما شاء الله، ديري بالك نور، ها الكوسه مستوية على الاخر. بالمعلقه من ايوه يا عيني عليك، بشويش بشويش. ايوه بشويش. لازم نقوي تحتها مشان نقلي البطاطا خالص. بسم الله، هي اخر حبه. حضني حبك يا روح الروح، حببني وابعدني عن يا عيني. اعطيني صحن البطاطا لهون ميمي، الاغراض البطاطا. شوفي هي استوت مية مية. هدول خليهم على جنب، okay؟ هنقلي هدول هلا. بشهي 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 اللبن، والله بشهي. اعطيني. يلا نزلينا شوية بطاطا. هلا بلش يحمى الزيت، بس مو كثير. بكلها. يلا توكل على الله، حطيها كلها. يلا كلها كلها. يلا هو يعني بس هيك يذوقوها دواء لانه شهوة. هديك يا لطيف شو صار فيها هديك؟ حتى هي حيصير فيها. هي يا لطيف شو صار فيها؟ هي اول شغله ما انقلت منيح، ثاني شغله لمت كل القلي تبع الكوسه. خليها على جنب. هلا نحط لهم من هي يذوق منها. بس طيبة هذا، شو بتفكروها هيك هي؟ لا بتتاكل والله. بعرف هي طيبة بس بدها تغبي شوي الزيت. خالص الاكل ها؟ هي لسه ما دفيت. مين مريض لسه ما شفتي شعرك عم اعطينا نحرك الرز شوي. يا عيني على الرزات، يا عيني على الرزات. عادي هذا مستوي يعني. عادي، ما بده ما بده مي خلص. هو عم يتسخن هو. مو مشان ينطبخ، عم يتسخن. شوي نقطة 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 مشان التبخيرة النقطة هي. ايه شوف الكوسة باللبن ما احلاها، بتشهي. ايوه انا برأيي نطفي حاجة. ها طفي تحت شو؟ يلا طفي خلص. غلوا اللبنات، هن بدهم ابو 5 minutes يعني اللبنات. قاعد وجاهز. شوية مي. ال group قاعد وجاهز. ها شو حطيتي بقلبها هي؟ حطيت glitter. هي دواء. دواء دواء. لا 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 ماريتا سكري سكري، هيك هون ال glitter بدنا ناكل هلا؟ لا يا ماري، قومي يا عمري، قومي. فوق الصحن. قومي ضبي ماري، قومي. glitter يا عمري، اجيب لك. قومي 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 قومي. ما هي ما بتنعمل. قومي بابا، هلا مو وقت الاكل صح؟ مو وقت اللعب، مو وقت الاكل يا رب. قومي حبيبتي قومي. ميمي اعطينا ممسحه، امسحي لنا هون ال glitter. قومي بدها تحط لبنتها glitter، بدها تطعمي ابوها glitter اليوم. شوفي glitter، طعميني glitter ماريتا. شوي بس ماما، روحي غسلي ايديكي، ايديكي. روحي روحي غسلي، روحي غسلي، روحي غسلي. شو بده قدومه؟ بحطها بايدي، حط لي المحرمة هيك وعليها شوكه والسكينة مثل بالمطعم. دخيل قلبه. دخيل قلبه بده مثل المطاعم، حركات مطاعم. بده مثله كمان؟ يا قلبي انا. هو احلى شيء لما شافوا ترتيبات السفرة تبع رمضان بيقولوا لنا شو حناكل فيها. البطاطا هي جاهزة. يا سلام يا سلام، خلص يا هلا خلص هيك يا جماعة. هلا بدنا نسكب نوشي طنجرة الكوسة حبي، نسكبها. ايوه يا عيني. يا عيني على اللي كانت من امبارح على اساس تنطبخ. والله للامانة من امبارح على اساس من امبارح. يعني بس للامانة، بدك للامانة؟ ايه. اليوم حتكون اطيب. ايه لانه شو؟ ليش؟ لانه ما في اكله ثانية جنبها. يعني مع الملوخية حتضيع حرام. هلا صح؟ ايه. خلص زيت هذا. مع الملوخية حتضيع. خلص. اعطيني هي معنا شوي. مع شو قلتي، مع الملوخية؟ لا حتضيع مع الملوخية. هلا انا لو كان في هاي ما راح اكل الملوخية. ما هاي انا مشان هيك واحد بيطبخ طبخه. على قد ما سلق الكوسايات هراهم هري. طب هيك بتنقى. تقول عم نسلقهم، ما عم نفور عليهم، نحن عم نسلق الكوسة. فورت عليهم تفويره. تفويره يا عمري. اي حبي انت شو فورت حبي؟ انت طبختهم بالمي. والله تفويره. انت سلقتهم سلق، هريتهم هري. ما عاد عارف امسكهم. بدهم كفكير. لا من غير شيء. بدهم كفكير. بالسيليكون وشوي شوي. خايفة تنفتح الكوساية. كوسة، كوسة ولحم. كوسة ولحم. كوسة ولحم. لازم طفي التكييف هلا هون، خلص بردت. صار بارد. خلص طفينا الفرن كله والزيوت، نطفي التكييف. ايوه. ميمي ما تحطي البطاطا على الصفرة، اخر شيء هي. هلا دغري بينزلوا فيها الابطال. يا عيني عليكي يا نور، ما شاء الله. هي شهوة يعني. زاد لحمة؟ حطيته على جنب مشان اسوي لك وينه؟ بالليل. وينه؟ ليكو بالزبدية غطي. يا عيني عليكي. ايوه. هلا شو نعمل؟ لبن اللبنات كلهم. عن جد حبي شو بدك سناك بالليل؟ خلص انا اليوم حسوي. عم تحكي ولا عم تمزح؟ لا اذا بسوي شيء انا بسوي لحالي. زعلان انا. يلا قلبي لنا اللبنات. حطي هي هون. هي للسكب. بسم الله بالنص حبي بالعدله. والله بعرف. خالص هو ده. الله يسلم دياتك يا نوش. خالصة. دياتك حبي. كفو. ايوه. معلقة حبي بلكي تنزل لي اياها. ما هو انا كمشت عنك هون، تعالوا الخير في الاسفل. لانه صاير اللبن بس ما تقحطوها. ما شاء الله قشطة. قشطة قشطة قشطة، شايفة؟ لا تقلي لي. لا لك. يا سلام سلم. لا تقلي لي. لا بدي. بس ما ملحنا، ملحنا اللبن؟ والله ما حطينا ملح للبن. حطيت له ملح؟ الله يسامحك. لا بس عادي، الملح له حل، بس المالح ما له حل حبيبي. صح. ميمي طنجرة الرز اعطينا اياها. ما بيأثر يعني. ادوق؟ لا بده ملح، ما حطينا، شو بدك تدوقي لتدوقي؟ ما فيه ملح. ما فيه ملح. ايه، حطي هدول على السفرة ميمي. عادي بنحط هلا المملحة. ويصير. يلا نوشة اسكبي لنا هالرز. يلا جاهز الاكل ready ها؟ بس يبرد شوي، 2 minute 2 minute وحناكل. جبت لك بطاطا، سويت لك. لا بطاطا finish خلص. لا البطاطا ready. ready ready. البطاطا ready يا عمري. ready يا عمري. لا ما فيها بردت شوي. يلا اسكبي لنا الرزات حبي كله هجعته البيركس خلينا. والله ما شاء الله شهي زيادة والله. لا وبشهي هيك. هذا اللي طبخته نور امبارح هيك ما احلى. كأنه هلا طبخناه صح؟ والله كأنه هلا مطبوخ. احسن من الميكروويف. اجباري يعني حبي، غير الغاز غير. لا ولانه هو already الرز مو مخبوص، يعني هو مفلفل، فهيك بيمشي الحال، اما اذا كان الرز مخبوص لا ما بيمشي الحال. ميمي سخنوه على الميكروويف. جيبي لي 4 صحون من هدول الصغار، وزعي لي هدول البطاطا عليهم. ل4 صحون. يعني شوي بس حطي اكثر شيء لالكس. ايوه حبي كلهم. يا عيني عليك، ها اعطيني الملعقة نزلي. ما شاء الله ما شاء الله. هذا هو. هي اليوم شيخ المحشي من تحديات مش العسل. خلص تمام هذا هو. على شو انا شو فتشوه؟ لما انت تسكب الرز بالكفكير، حدا بيسكب الرز بالكفكير؟ عم تعودت اخر تعودت. يلا كله صار حبي، كله على كيف كيوفك. ايه شو؟ سويتوا بطاطا؟ سوينا بطاطا. يلا عود عود يا عمري. نور قاعدة تشوف ردة فعله لأليكس بس يشوف البطاطا. يلا هون الباقي. شوفي ردة فعله، يلا نشوف ردة فعله. هاي احلى بطاطا لأليكس. حسن يسلك. طيبة؟ والله. هي انت، هي انت، يلا. هاي بطاطا بس تبعت اليكس، لا تبعت اليكس. هاي بطاطا بنكهة. حاطين لأليكس نفس ادم قليل. عطوا لعيوني. ما شاء الله عليهم صايرين كلهم يعني. يلا يلا ها. كلهم كبار. يلا. يلا. هي هن ما شاء الله عليهم. يلا يا ابطال، كلوا وتهنوا وانبسطوا. عم تملح؟ ملح ملح شوي شوي. بلا عم تملح. ايوه خلاص تمام. حتى خلي الملح هون. الكوسه بلبن بده ملح. وعم اقول انا. ايه كوسة بلبن بده ملح، لانه هي المملحه فضيت هلا. يا سلام. يلا اسكبي لهم، اسكبي لهم. شو اكلت بطاطا؟ كل يا عمري، ان شاء الله صحة وهنا. يومي بدك كوسة يا عمري؟ ايه حبي بدك كوسة، حطي لهم كوسة. يا عمري. زبطيهم للابطال. اليكس انا حاسكب لك حبي. ايه بعد اذنك، يعني لازم تاكل اكل خرافي. بسم الله. رز. قرب صحنك. بلا طيب كل. هي صحي ماما. طلع كوسة، قرب كوسة، قرب صحنك. كبير طيب اللبن. يا عيني على اليكس البطل. معلش بابا ساعدني يا عمري، بعرف انا تاكل بطاطا. حط لك لبن، تحب اللبن انت. تاكل صحنك كله ها. خليني ارش لك رشة ملح لانه ماري اللبن ماما ما حطت ملح. هي جبنا لها الكوسة محفورة كمان. لانه 10 واقفين فوق الفرن. 10 15 حبة نخلص الاكل حبة. ماريتا شو اسكب لك؟ يلا يا عمري. سخنة يا عمري هلا. شو ماريتا طمنيني عنك، كل شيء تمام؟ ايوه. يا سلام سلام. شو المشي؟ لا لا ميمي اعطيني يلا. تعمل لك اياهم mix؟ ايه. اه mix، نور زبطيهم mix. هذا هي الصحن الثاني. لا تقلي لي ولا بقول لك. هات حطي له. الرز لازم أول. هي حط لهم كوسة. يا عيني يا عيني. الله يفرج. بص على يفرج. ايه بشهي. كيف الطعم ليومي قدومي؟ جو؟ شو وقعت معلقة؟ عادي انا جبت لك اياها. عادي ما يلا يلا طبين هون. هي كوسة دوق يلا قرب. شو بتسوي فيك؟ هي بتسويك سكسي. هي بطاطا ما تسويك هي سكسي، تسويك فوق. شوف عين ال five. طب انت ما بدك احط لك mix صح؟ انا بحب كل شيء لحاله. اعطيني صحون للسكب. يلا. واحد بس. يا عيني يا عيني على الكوسه باللبن. حطهم كلهم حبي لك. رح احط طولي بالي. ما شاء الله. اي كلهم كلهم. نفس الصفحة. هلا بتبرد يا روح انت. تعال. ايوه تمام. هذا هو. وين الملح؟ هاي الملح. ندوق كوسة باللبن، والله شيء بشهي والله. ميومي كله تمام يا عمري؟ خلص هي تمام. ماما كل بالمعلقة، ليش انت تاكل بالشوكة؟ أنا ما شفت حد بياكل بالشوكة. هذا لي آدم هذا صح؟ كل بالمعلقة. شوي شوي. حبي بالله كلي. ايه. والله تاكل والله. أنا بحب مخلط. إيه طب كلي. عم باكل أنا بدي مخلط. آخر حدا نور بتاكل. حبي أنا بدي مخلط. خلطي طيب. أعطيني أنا بس. أعطينا صحن. خلص بسكب لحالي. يلا كلي. ها. أخيرا قلبي مش العسل. يلا بسم الله. ندوق الكوسة باللبن هلا طريقة مخ مش عارف. هيك تكون الكوسة كلها حبي. ها؟ حبي أنا طريقتي الخاصة بحط للبن ملح. ما بنسى. اقسم بالله بتجنن يا جماعة، بتجنن. بحط للبن ملح، بحط مرقة الكوسة شوي. بتجنن. أنا ما أحب الباذنجان، أنا أحب بس أحب الأخضر كثير. إيه. أنا ما حبيت هاي الأكلة، بس هلا أنا كيف بحبها؟ لأنه أنت عم تكبر، عم تصير عم تعرف تعمل تمك. شو مو حاببها هلا؟ انه انا كنت ما احبها، كيف هلا عم بحبها؟ لانه عم تكبر، بس عم شو بصير تحبها؟ عم تصير تعرف طعم. يمكن لانه هي اول مرة جرب مع اللبن والرز مع الاخضر، يمكن ما حب هو، يمكن قصده ما يحب بعمل الباذنجان. هي فيها بس ما عم تنزل، ما بعرف ولا عم تنزل والله ما بعرف. يا عيني على طرطقة الصحون. ماما. ان شاء الله بالعافية عليك. طيبة ها؟ ماما بدي كمان هيك. بالعافية ماري. كمان لبن، يلا. والله يا جماعة بكل امانه بتجنن بتجنن. شايفين؟ حطيت ملح؟ انا حطيت ملح لكن هي ما شاء الله. شوفوا شوفوا، شايفين هيك؟ كمان كوسة. كمان كوسة يا عمري، تعال. خيل قلبه اللي بده كوسة. لا بس يمكن ما بعرف، بده يعضني، بده يعضني، بده يعضني حبيبي. تعال عمري تعي، لك اخلاق وانا مالي اخلاق وهذا. تعال حبيبي تعال، انا عندي انسانيه يعني، مو الفكرة، بس انت شرس. تعال حبيبي تعال، تعال حبيبي روكسي. والله لا يهبرك، انت ما عم روكسي no والله دي يهبروا نانسي. يا حرام ضابعه ضابع، لا بده يلعب معه. لا لا بده يحطك، بده استنى استنى شوي. شفته؟ عم انا ما انا هذا الكلب ما بدي اخليه بالبيت، انا ما عم بمزح. انا لا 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 ما تقولي جننوه. كذا مرة كذا مرة كذا مرة كذا مرة ما عضك. يا اعطيني ادربه يا خلص ما بدك، خلينا نخلص خلص والله عن جد. لا بدك تشيل القطط، لانه هدول القطط ما نحمل. يا حبيبي لو شلت القطط، لو شلتهم، لو شلتهم والله لو شلتهم خلص شرس الكلب. طيب okay okay، انا هلا بهالشي صار حاطط خبر عند كذا حدا القطط اني خلص. يا عمري مجرد ما شاف الباب مفتوح اول هاي بده يطلع لعندهم. طلع لعندهم، بس ما بيصير يهجم على صاحبه، ما بيصير لو بتخرب الدنيا الكلب يا نانسي الكلب من يوم اللي اجى من اربيل متشرس، انت بتعرفي هذا الشيء مزبوط ولا لا؟ من يوم شو اسمه غبنا 7 شهور تركناه. تعال تعال. ف يعني صار هيك، عرفتوا؟ روكسي نحن ربيناه من هيك قده صغير، بس ما بعرف هو بالمطار حطوه، هو ما بعرف شلون تعاملوا معه، شلون وصلوه لعنا، ما بعرف ما بعرف، ما فينا نحن، عرفتوا؟ هو كمان. ها؟ مرحبا بريء، شو بدي انا بكره بس ينقرك العضه ما شبك انت شبك يا عمي، عم بيغار، الاولاد كثير عم يهتموا. هذا مو عم بيغار، هذا بده ينتقم مني. والله اذا بيعضني ما بقعد لك بالبيت لحظة. شوف اللعب كيف مختلف، ما شاء الله ما شاء الله. يعني حتى نور لما بتسوي الطبخة كيف، وعصام لما بيسوي الطبخة كيف، سبحان الله. يا عمري انا baby جديد بعيلتنا، عيلة عصام ونور. هذا baby جديد بعيلتنا، baby جديد فرح، baby جديد بعيلتنا يا جماعة. wow، لك اعطيني فروحتي، اعطيني فروحتي. هاتوا فروحتها لماما. لك ادم اليوم هن بنطوا على اليكس. بعدها بنت اختك هي؟ ما انا شايف بنت. انت خاله، صرت خاله. اعطيها لخالها شوي. بده يفتح قبه، بده يفتح قبه. تعالي هاتي فروحتي. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله عليهم، ما شاء الله ما شاء الله. حرام بردانة. ما عندك حرام صغير؟ جيبي لي هدول اشتريناهم جديد على رمضان تبع السفرة، لفيها بواحد. تعالي هاي صغيرة صغيرة محرام. بتقول عن جد عن جد. ليك الغرة بلشت تطول تبع مريتا لخيل قلبنا. ما شاء الله عليكم، دخيل قلبكم انا. شوف اللعب كيف حبي الخرافي. مريتا جيبي جيبي. ايه بس هاتي يلا لفيها لفيها. يلا لفيها لنشوف، حتعرفي كيف؟ baby. ما شاء الله. شوي شوي يا حبي، جون سينا. جون سينا. ما فوق الاولاد. هن ينطوا فوق، okay بس انت تنط فوق حبي تمعسون. بسم الله عليكم اكلين هلا. ما شاء الله حبي في كوسة بلبن هلا ببطنكم، هدوا روحكم. ما تشرب شاي؟ تعال اشرب شفه، تعال اشرب لك شفة شاي، تعال هديهم. هي هلو، اشرب لك شفة شاي، تعال. هيك الشاي، ها؟ شاي، مين بده شاي؟ انا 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 انا. هدو، هي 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 هلو، شوي شوي بس ما تنط كثير، okay؟ شوي شوي. عم ينفخ بقلبها يا الله. فهمت. هدوا حالكم شوي، عم يلهتوا وعم يشربوا. اشرب بس عليك سعود حبي. ايوه اشرب. تمام. هون في عليكم. ما كثير تنطوا حبي، شوي شوي. اكلين اكلين انتو، اكل يمي هلا يا عمري، baby جديد والله. كان اصلا مريت نعيد الكرة، ها؟ Oh my god. خربوا الستاير، خربوا الصوفة، زبط الصوفة، خرب الدنيا، خربوا الدنيا، خربوا لنا البيت. انا حفيدتي الحلوة، خذي. شو نمسكها؟ تعلم كيف تمسكها كمان. ايدك تحت راسك، ايوه هيك. حلوة. ما شاء الله عليكم، هدي روحك. خيل قلبك cute ماري. قلت لك حقلعب فيها. وهلا كبرت ماريتا. فيها بالسلايم. تلعبيها بسلايم؟ tomorrow، tomorrow بتلعبيها tomorrow. انت ايه فينك بس مو هلا ماريتا، بس يناموا ادم ويناموا، okay؟ هن بيناموا على 8، 8 وشوي، هلا 8:30 يا الله. لا شكلهم ما راح يناموا. لا يلا. دخيل قلبهم انا، خليهم يلا عود 10 minutes. وين حبي؟ شو بدي اشوف؟ صار يفهم بالساعة هذا، مو نيانا، مو نيانا، صار يفهم بالساعة. 8:30، 8:30. ماما no problem. No problem, no problem. يعني بدي العب عليه. 10 minutes، okay؟ okay. يعني 8:40 بنفوت. okay 8:40، 8:40 بنفوت نفرشي اسناننا. يا رب عايش الحالة وعم ياكل. طيب ال egg؟ أبو. طيب كل كل ان شاء الله صحة. noodles و egg ورامن. مو نودلز. مو نودلز؟ بلا هذا نودلز. ان شاء الله صحة. كأنه عنده هيك. هذا ايه. هي مو نودلز. هي لحم، لحم سلامي. هذا الحبل هذا اللي على اساس نودلز. ايه بضحك. والله هذا مشان مو. هاي ماريتا هي وبنتها، صرعتنا هي وبنتها. لك ايه كثير حبتها. بابا. شو يا عمري؟ انا بدي. شو بدك؟ guys، هي هذا كثير يعني تعرف. ماما وين البنات؟ البنت بتجيب baby، ما بتجيبوا baby. توقع يا ماريتا، فروحتي راعيني اياها، ديري بالك عليها. مو حالين عندها. فرح هي 4 months. 4 months؟ إيه، 4 عمرها ما شاء الله. فهي قالت لي ماريتا. ليه زعلان يا عمري؟ ماما انا زعلان. ليه؟ لانه ماريتا ما عم تخليني. ليه زعلان؟ ما بدي اسمع منه. عادي، انا عادي. قول له، قول له لبابا، قول له ليه زعلان؟ انا زعلان. ليه زعلان؟ انا ماريتا ما اعطيني، شوف. ماريتا ليه ما اعطيني؟ ليه ما تعطيه؟ هي لهلا ولا مرة بيخليني اتفرج بال TV تبعيته. صح. ولا مرة بيخليني ما بيعطيها أمسك سياراته. السيارات تبعيتهم العب معهم. بقول لها هي للصبيان مو للبنات. ايه، واخر شيء هو ما بيخليني كل شوي افوت جوا غرفتي. والله تاريك مو سهل يا قدومي، ما شاء الله عليك. اشتريتها خير لماريتا. ربك يا ادم. ما عجبه الحلو. ادم، هاي اللعبة للبنات. ايه. انت نمت شيء؟ انت بنت؟ كان يقول انا مو نمت. ماما كمان. ماريتا، بابي بس خليه يجرها شوي يا عمري، بس شوي. يلا خليه يجرها، روح جرها شوي. هي عادي، اكل عادي. بس شوي ماريتا please حبي. بس اول شيء، اول شيء خليها، لا خليها تتهوى، خليه يهوي لك اياها. خليها تتهوى حبي. فرح فرح ما تحب، ما تحب. سموها فرح. تحب، خلص فرح ما بتحب. يلا عطي فرح لادم، خدها ادم، خد فروحه. خد فرح. يلا. من هو خالة؟ فسح لها فروحه. يعني خليه يلعبها شوي. يلا خنقتيها للبنت. يلا خد فروحه. خد فرح. يلا كزدرها. ايه شوي شوي. شوي إيه، شوي. خاف. ما تعجل. مو سلكي، مو سلكي. ما تروح سيركل هون، هون. المطبخ. ما تفوت مطبخ، عم يشتغلوا بالمطبخ. روح غرفة اليكس وارجع. ايه ايه روح غرفة اليكس. بعدي بقى انت. روح هيك بعدين بيجي. يلا ماما روح غرفة اليكس وتعال. دخيل قلبك انا. لا تعجل، بتخاف فرح. لك قال حاجة ماما هي ما بتقول. ما بتقول هي؟ يا ربي انت عم تضحكي. لك بتخاف هلا بتبكي. هلا بتبكي هلا. لك بتطلع. هي عم تعمل انا انا هشمة. انا حاسس انه انتو عم تستفزوه لادم هلا. تعال اشرب شاي، تعال حبي، تعال تعال اشرب شاي، عم يستفزوك انا. لك صوت مريتا. عن جد عم تبكي. تعال تعال اشرب شاي. والله عليكم ما تستفزوه، يطلع يشطب لي السيارة هلا بعدين. لا تستفزوه للولد، تعال اشرب لك شفة شاي. كمان حاجة تحكي انت. تعال حبي روق دمك. هدول عذب عذب ماما. ايه ماما انت صبي تشرب شاي، عود عود جنب بابا. ايه عود هون انت، عود مثل الزلمة، عود عود تعال عود هون، ليك اخوك عود هون، عود جنب اخوك. ايه العبوا مع بعض. هذا بعطي اكل. تبعاتك اكل؟ يا حبيبي هلا عادوا حلوها هلا. عم يعمل work هلا ماما بيطبخ. في بابا اكلت كلها. اكلت كلها؟ ان شاء الله صحة. شوفي انا شو مثل هيك. ما مثل مين عم تعمل انت؟ مثل المطعم. صحن يكون لك خلص اتركوه سخن الصحن عم يقول لكم. يلا اندمج هلا. لك بعد لك عم بيقول لك ما تقرب، عم بعمل اوح عم بشتغل. رضعية عم تعطيك الببرونة تبعها. ماما انا ما صدقت خلصت هاي المهمة، بتعطيني مهمة ثانية؟ انت كرامة لازم تفهمي فيها. انا ستة. ايه صح انا ستة. يلا يا عمي هاي بنت بنت بنتي، شو بدي اعمل يعني؟ طب الله هيك يعني خلص بنت بنتي. شو ايه خلي خلي رضعها. روح عند خالك ماما، روح عند خالك، خذ ماما خذ خذ بنت اختك رضعها شوي. لك خالة عادي خلي رضعها. baby ما بياكل، ما بياكل. لك عادي ماما عادي، وين المشكلة؟ يعني بكره اذا انت بالحقيقة بالحقيقة يعني بالحقيقة صار عندك baby، ما حتخلي ادم يلعبها؟ ما حيكون baby، حيكون كبير. ما خليه خليه مو baby صحيح. وين رايح؟ تعال تعال لهون، بدي يعمل شيء، هذا مو حلال عنكم. ما بيقدر اذا ما خرب ادم والله مو حالل عنكم. لك تعال لعندي، لك لك اذا ما حبيت اشرب شاي، روق لي دمك. كل شيء تمام؟ لا اشرب سفه، روق دمك. لا بابا انا شوي، بابا انا شوي لانه انت سوي يا عمري. تي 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 ليش إيه، لانه يلا. هي عنده حاسه عم يفتل من مكان لمكان، من مكان لمكان، ادم من مكان لمكان. خيل قلبه الشيف ليومي، شوفوا لي طبخة ليومي. شو هذا ليومي؟ طعميني ليام please please، هي كثير yummy. طيب نعم نعم ليام ليام، لك هاي ليام اللي طعميني. نعم. ندوق ليام عملها. شوف ليام. تعمل هي هي نحن لل baby. لا لسه ما استوى. لسه ما استوى. okay اعملها. لسه ما استوى. هي بتقول له سوي اكل لل baby، خلي اكل لل baby. هو بيقول لسه ما استوى. امتى بيستوي؟ هيستوي. كله black هلا استوى. كله black، كله استوى. حرق الطبخة الولد، حرق الطبخة، حرق الطبخة، كله black استوى. انا بحط مي هونيك. هي انا لك تعال، هو الشيف هون ليام، الشيف ليام، بعده ليام، بعده اجى الشيف ليام. ادم هو بيعطي الطبخة. ادم هو اللي سواها، استوى. thank you ليام. thank you ليام. thank you. هذا والله اللي يطبشكم هذا، هذا ما ادري شو بده يعمل. يلا هاتي افتحي تمك، يلا يلا افتحي. ماما كنت عم طعميها. طعميها نودلز. baby 4 months. 4 months الا وحده. وحده بس؟ ايه. اما بس هي طالعه لجده بتحب الاكل، انت شو بدك فيها؟ شو قصدك يعني طالعه لجده بتحب الاكل؟ كله بيحب الاكل. ومو يعضني والله، انعضى لامي والله، انعضى لامي والله، لا تغضب علي. حياتي شوف، هو ما بيعض يعني انا بالنسبة لي هو بس اكثر شيء، اكثر شيء علي، لانه انا ما بخلي يقرب، عرفتوا؟ بعده كثير، بقول له بعد عن هي. ام ام ليك ليك ليك. بالبيت كله ما عاد غير ما بتعرفي ايش يعني الكلب يعض الايد اللي بتنمد له؟ هذا مثل، عرفتي؟ يعني هذا الكلب ما بينحوى، عرفتي؟ يعني ما فيك. ما عاد غير امي، لانه عم تمنعه انه يطلع برا، كانت عم تسكر الباب وعضه. ما في مبرر، الكلب ما بصير يعض الايد اللي بتنمد له انك تطعمي، لانه الكلب اذا بتغيبي عنه، اذا بيعيش 50 سنة وبتذكر انه فلان شربه مي او فلان طعماه. هاد نوعية الكلاب، الكلب مستحيل. قولي لي اي حيوان، اي حيوان يعمل الا الكلب، الكلب ما بيغدر بصاحبه، ما بيصير يعضه او هاي غلط. يا حبيبي يا حبيبي معلك. شو ما احلاه. هذا بده يعض، هذا ما في احلى منه. طلع فيني، انا بحب روكسي، انا بحب، انا مربي، انا طلع شو انا عم يضحك هلا، انقلب متقلب المزاج صار، شي بيضحك شي بيضحك. هو والله انا روكسي مربي يعني مربي، وانا وانتي ربيناه وصرنا عليه، كل واحد ينام 3 ساعات ويفيق 3 ساعات، صح؟ انا انام 3 ساعات، هي 3، ونفيق ونفحصه اذا عم يتنفس ولا لا. اول ما جبناه صرنا عليه ليالي، صح ولا ما صح؟ صح. شفناه شلون عم يدبدب هيك اول ما بلش يمشي وكذا، مزبوط. بس انا اذا باكل منه عضه دقيقة واحدة ما بقعد لك بالبيت، لا انت ولا اهلك.